السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا حسن مبدع مع النصائح العامة العراقية. ايش تنصح هذول الشباب يا حسن؟ ايش تنصح هذول الشباب اللي يكبسلون؟ شنو؟ هذول الشباب اللي يكبسلون ايش تنصحهم؟ شو تقول لهم؟ لا تكبسلون بعد، شو تقول لهم؟ وين منين انصحهم؟ ولك هاي كاميرا. تقول لهم. على الكاميرا انصحهم؟ ايه، هسه هاي على العامة ابوي، على العامة تنشرها. كان عبالي يخابروك انصحهم. يلا ما يخالف. هنا وجهك، هنا وجهك. على جميع الشباب التوجه الى قبلة باب المباراة. ولك شنو، ايش عندنا؟ واحد مفقود مذيع بالجامع. نسيت يا هي يا الغاية. اخي، لا تكبسلون، لا تبلعون. الكبسلة والبلع هالايام الشريط ب10,000. والله شيء. يعني غالي. تروح تجيب لك قوطية سيليكون وكاخذ جام، تدير السيليكون وين؟ بالكاغذ. في الكاخذ جام. تتعلمهم لا تنصحهم. مو هاي وسيلة، ليش يشتري الشريط ب 35؟ تكون.